அதில் ஆரம்பமாக அஸ்மாவுல் ஹுஸ்னா சொல்வதற்காக அப்துல் காதர் ஜெயிலானி, முகமது அர்ஷத், முகமது உமர், அர்ஷுல்லா. வல்லாஹுல்லதி லா இலாஹ இல்லா ஹுவ அர்-ரஹ்மானு அர்-ரஹீமு அல்-மலீக்கு அல்-குத்தூஸு அஸ்-ஸலாமு அல்-முஃமினு அல்-முஹைமினு அல்-அஸீஸு அல்-ஜப்பாரு அல்-முதகப்பிரு அல்-ஹாலிகு அல்-பாரிஉ அல்-முஸவ்விரு அல்-கஃபாரு அல்-கஹ்ஹாரு அல்-வஹ்ஹாபு الرزاق الفتاح العليم القابل الباسط الحافل الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العليم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر اللاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن
المجيد الحافظ الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العليم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المميت المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد اللغد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر اللاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع اللار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابل الباسط الحافظ الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العليم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد اللهد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر اللاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع اللار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. வலைக்கும் அஸ்ஸலாம் வரஹ்மத்துல்லாஹ். அடுத்தபடியாக அர்ஷியா மாஜிதா முகமது யகீன். வலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி